ديال كيطلبوا الصناديق. الصناديق البلاستيكية اليوم منعدمة، لا في طنطا ولا في العيون، ما كايناش. حنايا كنخويو دابا اليوم، انا كنقول لك اليوم في طنطا كنخويو، تجي الباخرة تحت 200 صندوق ديال الحوت، كيقولوا لي سير حتى المرة اخرى، والله كيردوا لنا هذاك الصندوق كاع مهرس، راه حطيتيه مهرس، راه حطيتو مهرس باش تعطيني هذاك اللي ما مهرس باش نجيو فيه الجملة. انا هضرت مع السيد المندوب ديال l'office ديال طنطا، كان في هذه الماريه هذه الساعة اللي كيوجوا البواخر بعدا ديال طنطا la zone sud، كيسلفوا لينا ال bateau اللي عنده الخصاص في الصناديق، كيسلفوه، كيعطيوه 200، كيعطيوه 300، من بعد كيحيدوها، اللي كاين شحال كيحيدوها. اليوم قال لي ما عندنا ما نسلفوا لك، ما كاين والو، اللي عنده شي حاجة يمشي يقضي بها. هذا هو شي قضية. حنايا مستعدين نشريو هذا الصندوق، مستعدين نشريو، ولكن نشريو عند l'office، جيبوا لينا نخلصوا. bateau اللي عنده الخصاص بغا 200 ولا 300 يزيدها يخلصها، ها هو عند l'office. وشكرا.